Bonjour et bienvenue. On se retrouve pour une nouvelle vidéo. Inch'Allah, l'objectif de cette vidéo, Inch'Allah, on va voir ce qu'on appelle les checklists. إذا checklist كتعني check بالإنجليزية هي vérifier. Liste يعني لائحة يعني c'est une liste de contrôle, d'inspection et de vérification d'un élément donné. Sur chantier, je peux faire la checklist pour les EPI, par exemple, les équipements de protection individuelle, pour les extincteurs, par exemple, مطفاءات الحريق, pour les engins, les machines que j'ai, par exemple, pour les chariots élévateurs, pour la grue, القروة, الرافعة بالعربية, etc. Voilà. إذا تشيك ليست اليوم ان شاء الله غادي نشوف معكم ان اكزامبل ديال ان تشيك ليست بور باغ اكزامبل ان شاريو اليفاتور ولا ان ايكيبمون موبيل كيلكو سوا لي ايكيبمون موبيل بحال لي زونجان لي شاريو اليفاتور لي غري موبيل ايتترا. اذا ثلاثه ديال العناصر ضروريه ما يكونوا في هاد ليست دو فيريفيكاسيون. يعني انا باغي نفيريفي شي حاجه واش كونفورم ولا لا. Je dois vérifier trois éléments essentiels qui sont l'oreillette, partie document, partie sécurité et partie mécanique. بحال بغيت نفيريفي الطوموبيل عادية دائما تنفيريفي الأوراق بارتي دوكيمون من بعد بارتي سيكوريتي et après بارتي ميكانيك. الميكانيك ماشي بالضرورة كتكون بارفوا فاكولتاتيف ماشي بالضرورة دائما تكون. Voilà, donc هنا بغيت ندير لكم un petit rappel. Checklist, c'est une liste de vérification. Donc moi, je vais partager avec vous plusieurs exemples. Mais l'essentiel pour moi انك باش تصاوب ان دوكيمون ديالك بروبر باغ اكزومبل تشيك ليست كيخصك دير فيه 3 ديال لي زيليمون هما الفيريفيكاسيون ديال لا دوكيمون لا بارتي سيكوريتي و البارتي ميكانيك سكون فا فوار تو سويت. اول حاجه كدير هنا لا دات دانسبيكسيون لا دات فين درتي لانسبيكسيون مثلا لو 27 4 2019 باغ اكزومبل لو تيب دونجان شنو النوع ديالها باغ اكزومبل مثلا شاريو إليفاتور. لو كود لأن الأونجان مثلا الشونتي إلا كان عندك بزاف ديال لي زونجان ستادير أن كل أونجان تكون عندها أن كود باغ إكزومبل أنا كود باغ إكزومبل بور ما سوسيتي مثلا CR 30. الكاليفيكاسيون دي كونديكتور واش عندو اون هابيليتاسيون. لابيليتاسيون مهمة جدا شهادة الكفاءة. لا دوكيمونطاسيون الوثائق واش كاين الكونترول تكنيك واش هاد السيارة عندها الكارت غريز واش عندي الفيش دانسبيكسيون بريسيدون واش عندي الكاي دونتروتيان اجوتي دوطخ دوكيمون واش كاينه لابيليتاسيون دو كونديكتور واش كاينه لاتيستاسيون دو فورماسيون ديليفري باغ ان بيرو دو كونترول. ندوزو لا بارتي سيكوريتي نشوفو الضوء لي فو ديكليراج واش كاينين لو فو دو بوزيسيون اضواء الوضع اضواء ستوب لو فو ستوب الجيروفار. الجيروفار سي كوا هو ديك اللي كتكون بحال لامبيلونس هذاك كيتسمى لو جيروفار. فوالا شاريو إليفاتور بالنسبه للناس اللي معرفوش فوالا شاريو إليفاتور. دونك انا فقط نقول تراديكسيون تكتبوا اي حاجه من داك لو دوكيمون ما فهمتوهاش. فوالا جيروفار تري بيان فوالا هو الجيروفار فوالا تري بيان. اذا هنا في البارتي سيكوريتي كل ما عنده علاقه بلا سيكوريتي ما عندوش علاقه بالميكانيك ديال المونجان بقدر ما عنده علاقه بلا سيكوريتي ديال المستعمل ديالها. الكلاكسون مهم. ليكستانكتور دونك جينيرالمون خص يكون عندي ان اكستانكتور ديال 5 ا 6 كيلوغرام يكون عندي في لونجان ويكون عندي ان اكستانكتور دو 2 كيلوغرام اون سي او 2 هذا بور لي فو الكتريك باش يطفي ليا كيكون في لاكابين. دونك فوالا هذا مهم بزاف. اذا غيكون عندي 2 اكستانكتور ا بي سي ديال 6 كيلوغرام ضروري مهم بزاف ضروري ديما. وكاين اكستانكتور ديال 2 كيلوغرام تيب سي او 2. فوالا دونك هادشي كامل. بواط ا فارماسي خصها تكون عندي تريونغل دو بان مثلث العطب حتى هو. بارتي ميكانيك حتى هي تقدر تكون فوالا هنا غادي نفيريفي مع لي فران غادي نفيريفي لاشين السمطه ديالها نفيريفي الباتري نفيريفي لو نيفو دي زويل نفيريفي لي سوي كلاص
فوالا نفيريفي لو نيفو دي ليكيد ديال لي زويل وديال الماء الزيت والماء، نفيريفي الغازوال، نفيريفي ليطا دو بريسيون ديال البناء. دونك هادشي كامل هنا شرحت لكم دون فاسون بريف ان اكزومبل ديال اون تشيك ليست بور ليكزومبل دان شاريو إليفاتور. دونك دابا غادي ندوزو ان اكزومبل دون اوتر type de checklist. Inch'Allah, on va parler de checklist pour les engins de génie civil. مثلا chargeuse كنسموها بالدرجة ديال لا تراكس أو لا بيل etc. Donc tu peux معايا في لا فيديو. Voilà, donc on a la suite. Donc on a un autre exemple de une checklist. Je vous rappelle que une checklist, comme leur nom indique, كما يدل اسمها، il y a une liste de vérification, de contrôle et d'inspection. Donc voilà. Donc أنا كنصوب لا تشيك ليست ديالي دائما فيها بارتي دوكيمون، بارتي سيكوريتي اي بارتي ميكانيك. دونك نتوما vous devez هنا اجوتي كلكو انفورماسيون بحال مثلا لافورماسيون ناقصه، مثلا خصها تكون عندي هنا لابيليتاسيون ديال لو كونديكتور، اتيستاسيون دو فورماسيون ديليفري بار ان بيرو دو كونترول، كارني دونتروتيان مهم بزاف، خصو يكون عند لو سيرفيس بارك، لأن لو سيرفيس بارك اللي يكونوا فيه لي ميكانيسيان هو اللي تيكون المسؤول الأول على لونتروتيان ديال لي زونجان. دونك هذاك تيكون عنده لي كاري دونتروتيان فيه لي فيدونج لي ريباراسيون هاد لونجان. بارفوا تيكون عندنا واحد الدفتر آخر كيتسمى لو كاي دونجان. هاد لو كاي دونجان تيكون فيه الاستعمال ديال ديك لونجان طيلة اليوم، يعني كل كونديكتور يخدم بلونجان كيكتب لو جور، لا دات دو ديبار، دات de fin, les remarques, et bien sûr le nom, le prénom ديال هذاك لو شوفور. جو فو رابيل بارفوا كتكون عندنا هاد الكاي دونجان، هاد الكاي دونجان هو الدفتر كنتبعو به لونجان شكون اللي كيسوقها. اذا شكون اللي كيسوقها؟ اذا كيكون فيه لو نون برينون ديال لو شوفور، لا دات مع اش بدا، لا دات مع السالا، واش عنده دي رومارك، واش كاين دي فويت زويل ايتترا، هنا باش نتبع ميو كونترولي مي زونجان. لا ميم شوز بالنسبه للبارتي سيكوريتي، خص ضروري تكون عندي لا سانتور دو سيكوريتي خصها تفيريفيا، خاص لا كابين تكون نقيه بيان بريباري ايتترا، خاص يكون عندي لي فو ديالي مزيانين، خاص يكون عندي لو جيروفار، لي اكستانكتور CO2 ديال 2 كيلوغرام، عندي اكستانكتور ABC de 5 à 6 كيلوغرام. فوالا دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للتشيك ليست. Vous pouvez faire checklist pour n'importe quel élément sur votre chantier. N'importe quel élément sur votre chantier, vous pouvez faire le checklist qui met les extincteurs, les engins, les chariots élévateurs, la grille, le groupe électrogène, quel que soit votre domaine, soit dans un chantier, soit dans un aéroport matar, soit dans les ports, les minerais, soit dans les usines al-Massané. Donc voilà. Je vous remercie pour votre attention, Inch'Allah. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à me contacter. Je serai ravi de répondre à l'ensemble de vos questions. Merci beaucoup et on se dit à la prochaine. Merci, bon courage, Dredd.